السلام عليكم اخوتي المشاهدين، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وما ناقصكم حتى شي خير. على العزاز، فيديو جديد ونهار جديد مع العزاز الغاليين. اختكم خديجة في خطر، مريضه مستاليه. هاد الفيديو والله ما كنت باغا نديرو، قلت نشاركو على الله يقدر يكون فيه خير. البارح في الليل حاشاكم شدتني حريق في النبوله، قلت راه عادي، دايما كيشدني، قلت راه عادي يعني ماشي شي حاجة اللي صعيبة ولا شي حاجة خطيرة، يقدر يفوت مع الوقت. نضت شربت واحد العشوب، شوية ديال الازير، شوية ديال المريوه، دكيتها وشربتها، قديتها شوية ديال الشيح. مهم قلت يفوتني الحال. واحد الخريشات كانوا عندي قدامين، داروا ليا وقيله تسمم. المهم تحت شتت ليا الميكرو في كاملة. كضرب ديك 7 8 العشية بحال هكا، راجلي كان في القهوة، صورت عليه، خلاني صحة سلام، خلاني فيه غير شوية حرق النبوله، كنضحك ما بيا حتى شي حاجة. خرج مشى للقهوه، صورت عليه، قلت له اجي راني كنموت، صحابو غير كنتفلى ما تيقنيش. صافي هو هابط ولا كنصور على قلت لها تقيلي بنتك كتموت. جاو شافوني كتقطع الحصيرة، كندير لها كنعضها بسناني وكنعض الخدادي وكنغوت ربي اللي خلقني، عمري ما ننسى داك الحريق. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. والما تغيب لكم في وجهي ساليه ويديا ما كنقدرش نهزهم. ويا ريت كون ما عندي لا بنات لا والو، يعني ما مسكينات، شكون يقابلهم، شكون يحس بيهم. يا رب تشافيني وتوقف معايا باش نكون مع بنياتي. ضربوا لي واحد الشوكة دابا هما اللي هدني ليا الحريق، خصني نتعالج نبقى متبعة مع الطبيب. لا اله الا الله، القضية صعيبة وقاصحه، خصني نبقى كل مرة نمشي ندوز ندير التحاليل على النبوله. التحاليل على النبوله غاليين، دايرين 6000 ريال. وهنايا هانتوما مشيت البارح خلصت الصندوق، جات ماما مسكينه عندي هي وبا عيط لهم، جاو عندي بالموتور، جاو غير يشوفوني زعما وصحابهم ماشي حاجة صعيبة بزاف، قالوا نديروا لها العشوب وداك الشيء. بقات امي مسكينه كتقاد لي العشوب وهذا ساعة، بقيت حتى كنغوت ربي اللي خلقني، شافوني غادي نضيع منهم، استغفر الله. وعيطوا، ما كنقدرش نهضر، عيطوا لمول الطوموبيل، جا داني للطبيب، بقاو كيقلبوني كيديروا لي، ضربوا لي واحد الشوكات هما دابا اللي مهدني لي الحريق. هانتوما باش ما تقولوش كنكذب عليكم، راه كلشي بالوقت، كلشي بالتاريخ. شوف راه التاريخ، شوف واش كاين التاريخ فيا. هاي ها هو التاريخ. المهم كتبوا لي 3 ديال الدوايات غالية، راكم كتعرفوا الدواء النبوله. طلب من الله ربي يدير شي تاويل الخير، ومن الخير اي حاجة كتوقع لنا من الخير. ونطلبكم عافاكم عاونوني وبارطاجيو لي هاد القناة وساعدوني. ما لقيت ما نقول. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد على كل حال. كتكوني هكا يعني بحال بقيت مع الوقت كيزيدك هاد الدواء كيزيدك. الحمد لله ما لقيت والديا البارح، الحمد لله لقيت والديا البارح، الحمد لله لقيت والديا البارح، جاو وقفوا معايا وداوني للطبيب. الله يخلي والديا ويخلي لكم والديكم كاملين العزاز. داوني مساكن للطبيب ووقفوا معايا، واللي طلباتو لهم الطبيبة كيخلصوه، كيشراو لي واحد الدواء بعدا باش ديك الساعة يهدن ليا الحريق. المهم هذا هو دابا اللي شوية ديال النبوله حتى هو. هانتوما راكم اللي فيه النبوله راه غيعرف هاد الدواء هذا، راه النبوله كيهدن شوية. وداك الحريق تشتت ليا في الاعضاء كاملين، الكلاو كيتقطع، الكبده كتقطع، كلي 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 عظماتي هنا كلشي كتقطع. كنغوت ربي اللي خلق لي واحد الحريق عمري حسيت بحالو، عمري شفت بحالو. اللهم لك الحمد. وراه باينة فيا المرض، شوفوا شنايفي كيبويض، شوفوا عيني كيف مخطوفين، باين فيا المرض يعني مسخسخه فيا الموت. اللهم لك الحمد، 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 اللهم لك الحمد. وغنطلبكم عافاكم عافاكم بارطاجيو لي هاد القناة، عافاكم ساعدوني، الله يسهل عليكم، عاونوني، الله يحفظكم، الله يخليكم وليداتكم. لا اله الا الله. المهم غنشارك معكم غير هاد القطع البسيط على قبل خصكم خديجة ما تتبرع تشارك معكم ان شاء الله حياتها. دابا غنقابل بنياتي وغن صورت واحد الفيديو البارح ملي كنت باقا شوية باقي فيا ديك الحريق المجهد، مازال ما حطيتوش حتى نحطو ان شاء الله ونحطو معاكم الا قدرت. ودعاوى خصكم خديجة بالشفاء على قبل بنياتها، وعاونوها مسكينه، عاونوني ناخد تكبر لي هاد القناة، واللي بغى يعاونني الله يسهل عليه. والسلام عليكم، الى فيديو مقبل نلقاكم بالصحة والعافية. دابا غنلوح معكم ان شاء الله هاد الفيديو كيف ما هو، نتمنى من الله تعاونوني.